السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده باذن الله هنعمل كيكه جميله جدا جدا. تمام، يلا بينا نقول المقادير. هنحتاج كوبايه لبن، هنحتاج كوبايه زيت، 3 بيضات، كوبايه سكر، كوبايتين دقيق، هنحتاج معلقه كبيره فانيليا، ومعلقه لون اخضر لون طعام، تمام، ومعلقه بيكنج بودر. يلا بينا نبدا في الوصفه. انا هستعمل الخلاط العادي، تمام. ممكن تستعملي المضرب اليدوي الموجود عندك، تمام. اول حاجه هنحط البيض، الفانيليا، نضربهم كويس جدا. هننزل بالخليط، تمام. نحط الدقيق بقى شويه شويه، بودر، دقيق بودر، اللون، دلوقتي انا جبت الصينيه الصاج بتاع الفرن، تمام. حطيت فيه ورق زبده علشان الكيكه ما تلزقش. يلا بينا نحطها، بسم الله. دلوقتي هنحط الصينيه في الفرن على درجه 180 ونشوفها بعد تلت ساعه. انا طلعت الكيكه من الفرن، ما شاء الله استوت معانا زي ما انتوا شايفين كده، تمام. دلوقتي انا هغلفها بورق الالومنيوم علشان ما تنشفش مننا وتفضل طريه وجميله، ونستنى عليها لحد ما تبرد. دلوقتي يا حبايبي هنعمل الكريمه، تمام. هنحتاج كوبايه لبن، انا حطيته في الفريزر وتلج معانا، تمام، وكوبايه قشطه، ومعلقه واحده حليب مكثف، وهنحتاج كيسين كريمه جاهزه، ودي جيلاتين، تمام. جبت حطيتها في شويه ميه دافيين وقلبتهم لحد ما دبت معانا بالشكل ده. هنحط القشطه، تمام. نحط الكوبايه كلها، دي قشطه بوك انا جايباها جاهزه سوبر ماركت. هنحتاج معلقه واحده بس حليب مكثف، تمام. نحط الجيلاتين، حليب، الكريمة،
شويه ونبدا نحطها على الكيك. دلوقتي هنحط الكريمه. تمام، نجيب الكيكه كده، نحط الكريمه من فوق. بالشكل ده. نحط عليها الفتافيت كده من فوق. نحاول نداري كل الكريمه عشان ما تكونش ظاهره معايا بالشكل ده. دلوقتي هنعمل واحده تانية. تمام، مع بعض. نحط الكريمه كده، نحط الفتافيت الكيكه بالشكل ده. نحاول نداري كل الكريمه بالكيك. نلفها بالشكل ده كده، جاهزه معانا. دلوقتي هنزينها باي حاجه موجوده عندنا، ممكن الشوكليت، ممكن كرز. انا موجوده عندي جوز هند. تمام، نحط شويه كده بالشكل ده. وورقه النعناع بالشكل ده.